السلام عليكم، أنا محمد علي مطر من تيم 2 اللي ماسك ابلكيشن إمام جزء الستودنت موديول. بالنسبة للاي بي اي تيستنج فهنشتغل على موقع جوميا. زي أي موقع فيه حاجات دايناميك وحاجات ستاتيك، فزي الجزء اللي فوق ده كله ستاتيك من الأوبشنز للوجو جوميا للسيرش بار للسيرش بوتون أكونت هيلب وهكذا. وكل اللي تحت ده دايناميك البرودكتس والصور وكده. مثلا لو غيرنا الصفحة كل البرودكتس هتتغير، لكن الجزء اللي فوق ده هيفضل زي ما هو. مثلا لو حبينا نشوف الريكوست اللي الموقع بيبعتها للباك اند عشان يتريف الداتا اللي هو بيعرضها، هنعمل انسبكت ونروح على النتورك، بعد كده نعمل ريفرش تاني. هنلاقي ان معظم الميثود هتكون ايه جيت، هي هنا كلها جيت بس. فاحنا عايزين ايه ناخد الداتا اللي هنا في التيبل ده. هنستخدم تول اسمها ايه instant data scraper. هو اوريدي خلاص اخدها اوتوماتيك زي ما احنا شايفين هنا. نقدر نعمل داونلود الداتا اللي احنا اخترناها من هنا. لو عايزين تيبل تاني فنقدر ندوس على try another table، هو هيشوف اوتوماتيك كل التيبلز المتاحة في الموقع. بس خلينا نرجع للي احنا كنا فيه. ايوه ده احنا دلوقتي عايزين نستخدم الداتا دي بس مش هنقدر، فهنستعمل موك اي بي اي. عشان نستعمله هنعمل ساين ان، بعد كده نروح عند بروجكتس نيو بروجكت هسميته جوميا، بعد كده نيو ريسورس سميته برودكتس، وبدأت اضيف كل الفيلدز شبه اللي احنا طلعناه من هنا، النيم واللينك والايمج والسورس والتاج والبرايس والاولد برايس والشيبنج كلهم هنا. بس دلوقتي مش محتاجين ده. بعد كده هنروح عند البوست مان ونعمل بيست اللينك ده هناك عشان ايه نعمل لهم لينك. هنفتح دلوقتي بوست مان. الاول لازم نعمل اكونت، بعد كده نعمل create team and workspace. انا سميت الورك-سبيس testing team 2. بعد كده هنعمل create new collection سميتها API test، وزودت الأربعة ريكوست دول اللي هنشرحهم كمان شوية. دلوقتي هنروح نرجع تاني للموك اي بي اي، نعمل كوبي لللينك ده وبيست هنا. بعد كده هنكتب اسم الريسورس اللي عندنا products، انا كنت كاتبه قبل كده. بس دلوقتي لو دوسنا send هيظهر لي كل البرودكتس اللي احنا كاتبينها. لو عايز واحدة معينة مثلا واحد not found، ايوه كده هيجيب لي اول واحد. مثلا عايزين رقم 3 بس ماشي. لو عايزين مثلا ايه نعمل بوست، دي كانت الجيت، هنشوف البوست داتا نعمل بيست لينك تاني. هنا هو هيقعد ايه يزود برودكتس من عنده من غير اي سبيسيفيك داتا انا ادخلها. ماشي. طب انا لو عايز ادخل حاجه ايه معينه هنروح عند فوت. ماشي بس عند 3 مثلا ونعمل send، هيجيبها لي هنا. نعمل دي كوبي، نروح عند body رو. ماشي. لازم نتأكد الأول إنها جيسون عشان تكون نفس الفورمات بتاع الداتا ايه اللي في الموك اي بي اي. ده فورمات جيسون. ماشي. فمثلا هنا عايزين نغير الاسم، نخليه 3. ماشي. هنعمل send اتغير، نيجي نعمل get رقم 3 هنلاقيه اتغير فعلا. طبعا عايزين نعمل delete هنعمل ايه لا معلش تاني products رقم 3 نعمل delete. وهنا مش بيقول لنا delete، هو بيجيبها لي تاني. بس لو جينا نعمل get ليها قلنا not found كده معناها انها اتمسحت. دلوقتي هنشوف التست سكريبتس اللي انا كاتبها للداتا. هنروح عند API test، بعد كده نروح عند test. انا هنا كاتب 4. اول واحده انا بعمل تشيك على الستيتوس تيست، لو كانت اوكي يبقى هي 200، لو not found يبقى 404. تاني واحده بعمل تيست للريسبونس تايم،
لو هو اقل من 400 ملي سكند. تالت واحد بعمل تشيك لو هو السيرفس اوكي والفورمات تايب جيسون، ساعتها يبقى فاص. رابع واحدة واخر واحدة انا بعمل تيست للداتا تايب. انا هنا بختار تو فيلدز بس، النيم والبرايس، النيم سترينج والبرايس نمبر. انا عرفتهم من هنا، النيم سترينج والبرايس نمبر. هنشوف اللي هيحصل لو غيرت دول، اللي هيحصل هناك. فنيجي نجرب اول واحدة، هنعمل جيت لرقم 5. نشوف ده، الريسبونس تايم كان اكتر من 400. نجرب تاني كده اهو بقى خلاص. معرفش اللي حصل بس ماشي. نجرب نغير هنا. دي مثلا تبقى نمبر ودي سترينج، نبدله. نعمل ابديت ونرجع تاني اهو قال لي داتا تايب تشيك فيل، لان انا غيرته. نرجعهم تاني. نعمل جيت، مش كده كله فاص. تعال نجرب هنا نعمل بوست داتا سند. ماشي، هيديني تيست ريزلت 2 فيل و2 باس. الفيل الستيتوس تيست، انا كنت عاملها يا اوكي يا نوت فاوند، هو ما لقاش ولا واحده من دول فقال لي فيل. هي كانت 201 كرييت، احنا كناش كاتبين 201 ولا كرييت خالص، فعشان كده اداني فيل. تاني واحده قال لي كان must be valid and have كنا قايلين انها تبقى اوكي وجيسون. هي كانت جيسون بس ما كانتش اوكي، كانت كرييتد، عشان كده اداني فيل. ماشي، يلا نجرب نعمل put data. هنختار رقم 8. ماشي بابي، بغيرها لوحده، بغيرها تاني، اتغيرت اداني. ماشي كله خلاص. نجرب نعمل ديليت رقم 8. نرجع حاجة تاني بس احنا عارفين انها ايه بتتمسح، وكله خلاص. هنا نعمل جيت 8 نوت فاوند، والريزلت اداني 2 باس، او الاتنين اللي هي اوكي او نوت فاوند. هي نوت فاوند فعلا، والريسبونس اقل من 400. دي فين عشان البادي نوت فاوند، مش اوكي، زي ما احنا كنا كاتبينها برضو، زي اللي شفناها في البوست. والداتا تايب اصلا مفيش حاجه اصلا، فاداني فين. تعالوا نشوف اكزامبل عن ال URL فورمات وال API parameters. فالاول هنروح عند ويب سايت اسمه news API. الويب سايت ده بيديني URL جاهز بالفورمات وال API parameters، بس الكي ده بيكونش ظاهر. لازم الاول نعمل sign in عشان يظهر ويبقى جاهز. كده هناخده copy paste في postman. هنعمل add request ونسميها news API. ماشي، ونعمل paste. ماشي، هنلاقي هنا في البارامترز عندنا ايه؟ عندنا queue from و sort by و API key. هنلاحظ ان دول موجودين في URL فوق everything عن استفهام queue. queue دي بتقف على query اللي بعديها equal ايه بقى؟ اللي بعديها دي هو اللي هيعمل سيرش عليها ويديني اخبار عنها. هنا كده الفاليو تيست، فيديني اخبار عن تيست. from ده التاريخ اللي هيديني اخبار من اوله، هنا 8/8/2021. وسورت باي ده نوع السورت اللي هيعرض بيه الاخبار. الاف اي كي ده اللي هو في اخر اليو ار ال، ده من غير اصلا مفيش حاجه هتشتغل. بالظبط كده. نيجي نشوف تحت او اداني اخبار ولينكس عن تيست. نيجي لاخر اف اي عندنا وهو مسلم صلاح. الويب سايت ده بيديني موقع صلاة اي بلد انا اكتبها له هنا، فلو كتبت له لندن هيديني موقع صلاة في لندن،
لو كاتب له كايرو هيديني مواقيت الصلاة في القاهرة، بس لو جينا نعمل سند هيقول لي invite API key. أنا أصلا مش مديله الكي، هو مش معايا أصلا، بس هنا أنا بستعمل الهيدرز مش البارامترز. فلو رحنا عند ال Rapid API عشان نشوف الهيدرز اللي المفروض تظهر، الاتنين دول المفروض كانوا يظهروا هنا في الهيدرز، معرفش مش ظاهرين. بس عشان نجيب ال API key هنروح عند postman.com، ندوس على API and get your API key. بعد نعمل sign up وناخد ال API key هندخله في الهيدرز هنا في الجزء اللي هو كان ده، وهيشتغل عادي. وبس كده نكون خلصنا ال API testing، وشكرا.